الصداع من أحد أسبابه ما يسمى بورم المخ الكاذب. الاسم ده يعني اسم ليه كذا مرادف في الطب. بيتقال عليه أحيانا استسقاء المخ مجهول السبب، بيتقال عليه ارتفاع ضغط المخ مجهول السبب، بيتقال عليه ورم المخ الكاذب. كلها بتعبر عن حقيقة واحدة، وهو أن الضغط داخل الجمجمة عالي ومش معروف ايه سببه. مش معروف يعني ايه، يعني مفيش ورم جوه المخ رافع الضغط، ولا كتلة وجدت داخل الجمجمة رفعت الضغط، وإنما الضغط مرتفع داخل الجمجمة، والعيان ده بيتحسن لو قللنا الضغط داخل الجمجمة، وإن كنا مش عارفين تحديدا ايه السبب. لكن توجد نظريات في هذا المرض. لوحظ ان المرض ده بيجي للستات اكتر من الرجاله، ممكن يجي للرجاله لكن هو في الستات اكتر. بيجي الثلاثينات، الست عندها 30 40 سنه، ممكن يجي اصغر من كده في السن واكبر من كده، لكن هو ده السن الغالب. بيجي للستات التخان، فالسمنه متهم في هذا الموضوع. ووجد برضو ان مع تقليل الوزن المرض ده بيتحسن. ايه اللي بيحصل في المرض ده؟ اتكلمت قبل كده ان في سائل داخل الجمجمة اسمه السائل المخي النخاعي، يحيط بالمخ وأنسجته وبالأنسجة العصبية، ويمثل وسائد مائية لهذه الأنسجة العصبية علشان يساعدها في امتصاص الصدمات والحركة. السائل ده من أكتر الحاجات المخ الجمجمة بتتخلص منها لو حصل أي ارتفاع داخل الجمجمة. الجمجمة علبة مقفولة، علبة عظم مقفولة. إذا وجد ورم جواها هيرفع الضغط جامد جوه الجمجمه، وممكن يؤدي الى مشاكل في المخ. فمن الاسباب اللي هي بتتخلص بيها، بتقلل من ضغط الجمجمه، من الضغط داخل الجمجمه بيها، ان هي تطلع حاجه من الحاجات اللي عندها اللي داخل الجمجمه. الجمجمه جواها المخ وجواها سائل وجواها دم وجواها اعصاب. ايه اللي تقدر اسهل حاجه، ارخص حاجه تتخلص منها؟ هو السائل. طب تخرجه منين؟ أسهل مخرج هو العينين، فتخرجه على العصب بتاع العين وتسبب ارتشاح العصب البصري، وقد يخرج من الأنف ويسبب تسرب السائل المخي النخاعي من الأنف. طيب ده في حالة لو في ورم في المخ. طب لو ما فيش ورم في المخ والضغط داخل المخ مرتفع بدون سبب، فبيسموه بهذا الاسم. من هنا جه الاسم ده اللي هو ايه؟ ورم المخ الكاذب. مشكلته في قصة ان هو المية طلعت من داخل الجمجمة الى العصب بتاع العين اللي هو متصل تحيط الأم الجافية المحيطة بالمخ، متصلة بيه ومحيطة بيه. فبالتالي السائل ده بيطلع يحيط بالعصب البصري ويسبب ارتشاح للقرص البصري اللي هو آخر منطقة في العصب البصري وتظهر من العين. ودي مشكلة في الأعصاب. يعني لو مشكلة في العين نفسها دي بيختص بها الرمد، لكن مشكلة القرص البصري ده وارتشاحه دي بتكون بسبب داخل الجمجمة. المشكلة ان الارتشاح ده قد يسبب تدمير وفقدان لوظائف العصب البصري، يعني فقدان البصر. يعني المريض ده ممكن يتعمي بسبب ان المية اللي مسببة الارتشاح على هذا العصب. فبالتالي احنا لازم بنحمي هذا العصب لحد ما نعالج السبب اللي هو مجهول في هذه الحالة. ونلجأ الى ان احنا نقلل الضغط داخل الجمجمة عن طريق تصريف السائل ده بطريقة أخرى. مش احنا بنقول هذا مجهول السبب، الارتفاع ده مجهول السبب، مش عارفين هو المية دي الضغط داخل الجمجمة ارتفع ليه، مش عارفين تحديدا. في سبب كويس اللي هو لو الست تخينة نقولها تخس، لكن أحيانا ما بتقدرش تخس، وأحيانا ما بتكونش تخينة أصلا. فبالتالي احنا الجمجمة طلعت السائل ده على العين. طب ممكن نطلع السائل ده في حتة تانية، ممكن نطلعه في البول عن طريق مدرات البول. احنا بندي الناس دول دايما ادويه تدر البول، عن طريق ان احنا ممكن نعمل بذل. من الظهر السائل ده احنا قلنا هو موجود داخل الجمجمه وبينزل حوالين النخاع الشوكي في القناه الشوكيه، وده السائل اللي دكاتره التخدير بيدوا فيه ابره البنج النصفي علشان يجروا العمليات للنصف الاسفل من الجسم. فالسائل ده لو انا حطيت الابره زي ابره البنج النصفي كده بس اوسع شويه علشان السائل ده يطلع بره الجسم، فبالتالي الضغط داخل الجمجمة بيقل، لكن هيقل مؤقتا في أحيان كتيرة ويرجع يتجمع تاني.
فأحيانا بنلجأ لأن احنا نركب وصلة من هذا السائل من الظهر إلى البطن تصرف السائل ده في سكة تانية، فبالتالي ما تخليش الجمجمة تلجأ إلى إنها تخرج السائل ده على العين وتسبب فقد الإبصار. وفي أثناء رحلة العلاج هذه اللي أنا بذكرها دي ومناقشات الدكتور مع المريض وعقبال ما المريض يقتنع ويسأل ويشوف، طبعا مشكلتنا الكبيرة المتكررة في جراحة المخ والأعصاب إن الأمراض بتاعتنا مش شائعة في المجتمع زي أمراض كتيرة تانية. فبالتالي المريض ممكن يكون اسم المرض اللي احنا بنقوله له أول مرة يسمعه وأول مرة يسمع عنه وما شافوش في حد من القرايب ولا الجيران ولا سمع إن في حاجة زي كده قبل كده، فبيقعد في مرحلة صدمة شوية لحد ما يبدأ يقتنع إن في مرض كده ويقتنع بالعلاج ويبدأ يتخذ قرار إن هو يخوض هذه الرحلة. في هذه الأثناء احنا لازم نحمي عصب العين، لأن هو ممكن لحد ما يأتي الوقت اللي نصرف فيه السائل ونقلل الضغط داخل الجمجمة تكون العين راحت، وإذا العصب البصري حصل تلف فيه ممكن ما يعودش إلى العمل مرة أخرى. أكتر دواء بنستخدمه في حماية العصب البصري هو الكورتيزون، وبنتحمل آثاره الجانبية ومشاكله لأن احنا التمن هو إن فقد الإبصار، فاحنا بنختار الحاجة الأقل خطورة اللي هي استخدامنا للكورتيزون تجنبا لأن هذا المريض يفقد بصره. أتمنى لكم السلامة جميعا وشكرا لكم.